اليوم يا جماعة جينا باش نجربوا لكم أشهر كسكسي في قرقنة اللي هو كسكسي بالقرنيط على طريقة الزمنية عند مدام نجاة، ونش ناكلوه لابسين اللبسة العربية يا جماعة، لبسة العروسة القرقنية اللي قبل تمشي بها لدار راجلها نهار المرواح. ومش كلمة هي يا جماعة لبسة العربي، حتى أني لبست الكدرون قرقني. شوفوا ما شاء الله مع الطربوشة مع كل شيء. تو باش نجربوا لكم الكسكسي نعطيكم راينا من المنظر باين ريحته ما شاء الله يا جماعة. وكان تحبوا على الوصفة بالطبيعة نهبطوها لكم بال détail، قولوا لنا. يا جماعة اللبسة هذه ولات تلبس نهار التركية نتاعنا نحن اللي هي الحنة الكبيرة عند السحلية في قرقنة، يقولوا لها نهار الدموع، معناها المرأة باش تهرب عند راجلها من بعد. والكسكسي يا جماعة نودكم ولا نشهيكم ما شاء الله على البنة، حاطين لنا الموسيقى وأجواء قرقنية 100%. بنين الكسكسي.